خو question هادي حارو فيها العباقرة كيما يقول لك، mais دوك نسيي نعطيك réponse vite fait على حساب عقلي. يا خو، اللي كانت محرحر عليه في البلاد كي يجي لهنا تبان له جنة، واللي كان انتيك في البلاد كي يجي لهنا ياخذ تبان له جهنم. هادي على حسب واش شفتو، وانا ما كنتش نقول كي داني لاباس بيا ولا محرحر عليا، ما على باليش، ما على باليش خو. تبان مع الوقت بالك، والله ما نكذب عليك يا خو. انت واش تبان لك؟ ها راك تخمم. انا ما هي يقول لك كي تكون عندك مراة او ولد خلاص déjà لاباس فيك في الدنيا. كاين اللي يقول لك دار وطوموبيل وخدمه stable وكذا، وكاين اللي يقول لك كي ندير بزاف حسنات نولي لاباس بيا. كل واحد كيفاش يشوفها هادي تاع لاباس بيها، فاهم؟ après ربي الرزاقه، ربي رزاق في البلاد، ربي رزاق لهنايا. هذا ما كان، الله يعاون الجميع. اتهلا وسلم على الدار.